Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Cousine Tico. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, on va faire une recette, enfin une vidéo de menu. Il y a, la première recette, il y a un roulé de légumes au poulet. Franchement, c'est une recette sympathique. Franchement, moi je l'adore. Donc, j'ai choisi les carottes et les pommes de terre que j'ai râpées. Tomate kadou les légumes les tbou, mais en fait, les pommes de terre, c'est obligatoire. Le batata, c'est obligé. Après tout, des courgettes, franchement, ce que vous voulez. Mais il faut absolument le batata parce que le batata, l'amidon taha, on voit les radis avec le rouleau. Donc voilà, هنايا عندي درت à peu près ربع حبات بطاطا وربعة تاع زرودية. غادي نجي نحط عليهم 3 œufs، 3 حبات تاع بيض. غادي ندير عليهم الملح، poivre noir، فلفل كحله، وغادي نحط عليهم 2 cuillères à soupe تاع لا شابلور يكونوا معمرين. فوالا نخلط هادو بيان. دونك هنا اون فوا كلشي تخلط مع البيض غادي نجي نزيد اون بيتيت كونتيتي تاع لا كريم ليكيد اللي vous pouvez la remplacer بلا كريم فريش الا ما كانش عندكم. فوالا je vais bien mélanger تاني. ensuite غادي نزيد اون كونتيتي تاع الفرomage râpé. عينكم هي ميزانكم، صافي الا بغيتو تكثروا ولا ما تكثروش. الفرomage توت فاصون هو تاني غادي من يذوب غادي يعاون هذوك لي ليغوم كاع باش يلصقوا مع بعضهم. فوالا انا هنايا غادي نزيد شويه. فوالا ومن بعد غادي نحكم البلا اللي يروح للفور. غادي نحط لو بابي كويسون، مي البابي كويسون فو توجور دوبلي، صدير تحطوا زوج تاع لي بابي واحد فوق خوف باسكو جينيرالمون enfin ماشي طول طون مي بون كاين بزاف لي من اون فوا يبغوا يرولو لو رولي تاعهم هذاك لو بابي يتقطع. دونك سي بور سا il faut toujours لو دوبلي. دونك فوالا اني خلطتهم بيان. غادي نحطهم فوق البلاطو ونوريه لكم افون دو لونفورني. دونك فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا راني فرشت لي ليغوم تاعي. il faut vraiment bien aplatir ويلقى يكونوا كاع لو ميم نيفو. il faut pas laisser des trous في الوسط سينو غادي يتفتت لكم من بعد كي تبغوا تدوروا. دونك فوالا غادي نحطه في الفور تاعي اللي راه ديجا واجد à 180 degrés pendant à peu près une demi-heure. ensuite هنايا pendant en attendant le roulé تاعي يطيب هنايا j'ai pris 3 blancs de poulet. هادشي اللي غادي نديره هو اللي غادي يكون لا فارس تاع لو رولي تاعنا. قلت لكم بلي انا غادي نديرها بالدجاج، تقدروا نتوما ديروه بالكفته الا كان عندكم. دونك فوالا هنايا راني درت 3 تاع البلون بولي اللي راني غسلتهم وقطعتهم. هنايا درت شويه تاع معدنوس اللي كان عندي في الكونجيلاتور. هنا عندي سكينجبير، كمون، كركم. هنايا عندي لي بيس تاع الكباب، شويه فلفله كحله وزوج 2 غوز داي توم. فوالا غادي نحطهم كاع مع بعض. غادي نجي نحط عليهم الويل دوليف وغادي نطحن الكفته تاعي ومن بعد غير كيما هي نقلبها ديريكتومون في المقله ونقليها. ما نزيد عليها لا زيت لا والو باسكو راني ديجا درت زيت زيتون. غير هي نقليها فريمون ا بتي فو الى قطيب لي غايه ونخليها تبرد دو كوتي حتى يوجد لي ليغوم تاعنا. دونك هنا فوالا من مور لي طابت الكفته تاعي غادي نسيي نبردها افون ما يطيب الرولو تاعي. جو في لا ميت دو كوتي هكا تبرد افون ما نحطها في الرولي.
دونك هنا كيما راكم تشوفوا لي ليغوم تاعي طابو. غادي دروك نحكم هاد لو فروماج اللي يديروه في لي ساندويتش ولا في لي بوردر. غادي نجي ونحطهم فوق لي ليغوم هكا مادام حامي باش يلصق الفرomage بيان. دونك هنا فوالا راني حطيت الفرماج. من بعد غادي نجي نزيد عليه الكفته تاع الدجاج تاعي. بون الا كانت تبغوا الماكله مالحه بزاف الدجاج تاني تزيدوا له الملح. انا هنايا من داك جي بونسي بلي لي ليغوم ديجا راه فيهم الفرomage اللي هو مالح، وهنا تاني يعني زدت الملح. دونك في الدجاج ما درتش باسكو على بالي بلي غادي يكون اسي سال. سينو الا كان نتوما تبغوا الماكله مالحه زيدوها في الكفته تاع الدجاج. دونك فوالا هنايا غادي نفرش الكفته تاعي ونوريكم افون دو نقول. ensuite هنايا غادي نزيد لو فرomage رابي. en fait هنايا جوست اون بيتيت رومارك غادي قاعد vous allez me dire علاش ما وصلتش هنايا تاني الفرomage والدجاج الكفته تاع الدجاج. سي جوست باش كي نرولي لو رولو تاعي هنايا يقعد لي هذا خاوي باش يتبلع لي بيان لو رولو تاعي. فوالا دروك غادي نزيد اون كونتيتي تاع الفرomage رابي. فوالا دروك غادي نحكم لو رولو تاعي وغادي نبدا ندوره غير بالسيس توجور على دو بابي بيان سور. فوالا قلت لكم تخلوا هذه باسكو غادي اوتوماتيكمون نون سولمون لا فارس تاني تكحز وزيد غادي كي نبغي نبلعه تجيني هذيك البلاصه خاويه. دونك فوالا غادي نخليه غير كيما هكا. جو في اسيي دو طورني كيما هكا نعاود نرده للفور باش يحمى شويه. enfin باش كاع اللي كاين الداخل يلصقوا. وإلا بغيتو تقدروا تاني تزيدوا فرomage رابي من الفوق pour lui donner une autre couleur plus dorée que ça. ensuite هنايا en deuxième recette غادي ندير une salade composée اللي على بالنا بلي الدرني toujours تالي تاع رمضان on fait vraiment des trucs rapides. دونك فوالا هنايا عندي دو موتزاريلا اللي غادي نديرها باني مع لا سالاد. دونك هنايا جي بري هادو الموتزا اللي ينبول هكا كبيره، كاين هادوك صغار تاني يجو مانيفيك. دونك فوالا اون برومي ليو غادي نحطها في لا فارين باسكو لا فارين تنشف شويه هذاك الحليب تاعها اللي يكون يخرج. وهنايا راني خيرت الموتزا بوفالا باسكو ديجا لو كور تاعها يلي فوندون فات ديجا يكون دايب. دونك ايماجينو من نزيدو تقلوها تولي فريمون مانيفيك. من بعد هنا من مور لا فارين نحطها في البيض ومن مور البيض نحطها في لا شابلور. وهذا الشيء فو ريبيتي بليزيور فوا. ومن بعد كي تقلوها دو بريفيرونس ديروا في مقله تكون صغيره وتكون غامقه شويه. دونك فوالا هنايا لي زيتاب من نعاودوهم ما نعاودوش نديروا لا فارين، نعاودو غير البيض ولا شابلور نديروها 3 à 4 فوا. ومن بعد نروحو نقلوه حتى ديروا اون كوش فريمون غليظه هكا الفرomage تاعنا ما يذوبش كي نكونوا نقلوه فيه. والزيت اللي غيكون حامي غايه افون ما تحطوهم بيان سور. دونك لا فوالا مي زامي لو منو تاع اليوم. ها هو ليك لو roulé de légumes au poulet. Donc là on voit très bien le fromage comment il est fondu à l'intérieur, les légumes هنايا tout est bien doré. والكفته تاع الدجاج franchement ça sent super bon. قلت لكم الكفته تاع الدجاج vous pouvez la remplacer بالكفته تاع اللحم normal. وهنايا voilà الموتزا panier, voilà j'ai décoré avec
de l'avocat et des tomates cerises. En bas, je vais rajouter juste un petit filet de vinaigre balsamique. Franchement, ça se marie super bien. Donc voilà, si vous avez aimé le menu d'aujourd'hui, n'hésitez pas à liker, à me laisser vos commentaires et à vous abonner si vous êtes des nouveaux et des nouvelles. Sur ce, je vous dis Sahaf Torkom et à très bientôt.